لا شريك له ولا نذير له ولا ند له ولا ضد له ولا مثيل له. ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومأوانا وملجأنا وراحة قلوبنا وسرور أبداننا وشافي يوم محشرنا ودافي بلائنا ودافي بلائنا ودافي بلائنا هو من جانا وواقينا من عذاب الله محمد وآله وصحبه أجمعين ألف مرات، خصوصا على أول الصحابة وأفضل المتأكد من المؤمنين وإمام المتقين أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى أدل الصحابة الشهيد النادر بالصدق والصواب أمير المؤمنين وإمام المتقين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى جامع آيات القرآن كامل الحياة والإيمان حبيب الرحمن أمير المؤمنين وإمام المتقين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى مظهر العجائب والغرائب سيد الله الغالب أمير المؤمنين وإمام المسلمين علي بن أبي طالب كرم الله تعالى وجهه الكريم، وعلى الإمام همامين الشهيدين المغفورين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى عمه الشريف المكرم المطهر من الأدناس الحمزة والعباس رضي الله تعالى عنهما، وعلى سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى جميع المؤمنين والمؤمنات وعلى جميع المؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآية وذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله الذي جعل الجمعة عيد المسلمين واستغفار للذنوب المؤمنين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. ثبتوا قلوبكم بالتعاد وصلوا على النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شافي صاحب الشفاعة، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وصحاب سيدنا محمد بعدد من صلى وصام، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وصحاب سيدنا محمد بعدد من قاد وقام، صل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة والمقربين وعلى عباد الله الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر دين سيدنا محمد وجعل منهم واخذل من خذل دين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وتجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلم والأعز وأجل وأعظم وأكبر، الله رسوله أعلم بما تصنعون. سووا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر لا إله